بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا جليل يا جميل يا رحمن يا رحمن يا جليل يا جميل يا رحيم يا رحيم يا جليل يا جميل يا أول يا آخر يا جليل يا جميل يا ظاهر يا باطن يا جليل يا جميل يا قائم يا دائم يا جليل يا جميل يا عالم يا حاكم يا جليل يا جميل يا طاهر يا مطهر يا جليل يا جميل يا كبير يا متكبر يا جليل يا جميل يا أحد يا صمد يا جليل يا جميل يا مقيل يا منيل يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل يا حنان يا منان يا جليل يا جميل يا علي يا عظيم يا جليل يا جميل يا حكيم يا قديم يا جليل يا جميل يا منيع يا سميع يا جليل يا جميل يا بديع يا رفيع يا جليل يا جميل يا معيد يا مبيد يا جليل يا جميل يا بارئ يا مصور يا جليل يا جميل يا قدوس يا سلام يا جليل يا جميل يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله العزيز الغفار الله الواحد القهار لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له مسلمون لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له مخلصون لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له عابدون لا إله إلا الله محمد رسول الله علي ولي الله صلى الله على خير خلقه ومظهر لطفه محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين برحمتك يا أرحم الراحمين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا إله إلا الله الحليم الحكيم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم
ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان اللهم إني أستغفرك لكل ذنب استوجبت به منك رد الدعاء وحرمان الإجابة وخيبة الطمع وإنفساخ الرجاء اللهم إني أستغفرك لكل ذنب يعقب الحسرة ويورث الندامة ويحبس الرزق ويرد الدعاء اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحمد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق اللهم إن الضحاء ضحاؤك والبهاء بهاؤك والجمال جمالك والقوة قوتك والقدرة قدرتك والعصمة عصمتك اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان معسرا فيسره وإن كان حراما فطهره بحق ضحائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك اللهم آتني ما أتيت عبادك الصالحين اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر